مساء النور حبوباتي، مرحبا بكم، صحة فطوركم، صحة سحوركم. كما شفتوا انايا جيتكم بهذا الروتين خفيف ظريف في شهر رمضان. كما شفتوا هنايا في الفيديو شاركت معكم هنايا les sandwichs، وشاركت معكم المائدة تاعنا تاع رمضان، وشاركت معكم هنا الروتين تاعنا كيفاه نفوت نهاري في رمضان ولا كيفاه نجوزو. قلت لكم درت لكم واحد les sandwichs بالخبز تاع المادون، جو بزاف هايلين. وهنايا قلت لكم درت واحد التحلية، درت تحلية بحجم عائلي بالذوق تاع شيكولا والكراميل والكاوكاو. المهم واحد التحلية بزاف هايلة. و même شاركت معكم الحميص، شاركت معكم قلت لكم هذا الحميص شاركته معكم في 5 دقائق يوجد بزاف هايل. دوك نوري لكم هنايا الوصفة تاع الحميص، نوري لكم. المهم و même شاركت معكم هنايا الوصفة تاع الحريره، déjà ني شاركتها معكم من فيديو الاول. وعاود شاركت معكم هنايا الشامبينيون بالزيتون والدجاج. وكما شفتوا هنايا حبوباتي كنت نوض الصباح، هنا كنت غسلت الماعن انا واختي. شفتوا هذو الماعن تاع السحور اللي كنتو فيهم، تاع التحلية، تاع ال flan، تاع السحور وتاع القهوة. كما شفتوا هنايا حبوباتي déjà كنت هنايا غسلت هذوك الماعن في الليل ودرتهم هنايا في هاد الخزانة اللي نديرو فيها الماعن. المهم déjà هكا ستفت هادو الكيسان ودرت الطباسه ودرت même شربات ودرت حتى هذه تاع الملح ودرت les bols. المهم هنايا كنت درت زوج، درت وحده هكا اللي فيها ال service ووحده هكا اللي فيها المهم فيها طباسه برك والكيسان. قلت لكم هنايا étage درت فيه تاع service والمغارف. وهنايا من بعد ما شفتو هنايا كنت درت ال flan، درت choco، درت vanille، درت ريتله تاع vanille وريتله تاع choco. المهم كيما على بالكم بلي حنا عائلة كبيرة، درنا زوج رواتات تاع حليب. وهنايا بديتكم بهاد الوصفة تاع التحلية اللي بديتها هكا بحجم عائلي بزاف هايلة. هنا نحتاج ريتله حليب، قلت لكم درت هنايا زوج مغارف كاكاو تاع الكاكاو بني، تقدروا هكا ديروا noir، mais انا درت هذا الكاكاو تاع بيمو. ودرت pâte à flan تاع كراميل، تقدروا ديروا chocolat، mais انا ما كانتش عندي شيكولا درت تاع كراميل. ودرت هنايا مغرف كبيرة تاع الفرينة، ودرت 5 مغارف سكر. كما شفتوا هنايا درت السكر، درت 5 مغارف على حسب ما نتوما ديروا هكا سكر. المهم انا درت 5 مغارف، تقدروا ديروا 3، تقدروا ديروا المهم اللي يحب الحلو ولا اللي يحب حاجة هكا متوسطه. المهم انا درت 5 مغارف ودرت زوج مغارف ونص مايزينا. قلت لكم هنايا درت زوج مغارف ونص فرينه. بالنسبة للفرينه هنا درت زوج مغارف كبار بامبي، ودرت هكا نص مغرف. وبالنسبة لهاد الكاطو هنا كنت شريت هاد ال gâteau simple اللي يتباع 2500. قلت لكم درت هذا ال simple mais ما شمختوش، ما درتلوش الحليب. تقدروا هكا تشمخوه ب jus ولا كونديا ولا الحليب وديروا لها هكا نيسكافي، mais انا درتو simple. هنايا من بعد ما عقدت الكريمة، شفتو هنايا كنت déjà ستفت هذاك الكاطو. هنا بعد ما طابت، من بعد ما ثقلت كما شفتو هنايا دات هذا القوام تاعها. هنا كنت درت كمية مليحة تاع الكريمة. وهنايا الكارثة اللي نسيتها، هنا كنت déjà نسيت الباطه تاع الياغورت ما درتهاش هنايا في التحلية وهي سخونة، حتى الطبقة الثانية تفكرتها. كما شفتو هنايا عاود درت هنايا طبقه، المهم شفت هنا الطبقة الاولى تاع الكاطو، من بعد درت التحلية، ومن بعد ما درت ال deuxième درت هاد الكاطو. ولهنا كنت درت هذيك الباطه تاع الياغورت، هنا كنت خلطتها هكا بال fouet كما شفتوا، وعاود درت هكا كمية مليحة تاع الكريمة. وهنا كان بقى لي هذاك الكاطو اللي عاودتو هكا فتتو ودرتو في الطبقة 3. المهم هنايا درت 3 طبقات تاع زوج طبقات ونص تاع الكاطو. هنايا كما شفتوا هنايا كنت قاعدة نسقم في داك السطح باش تحكم القوام تاع السطح. ولا هنايا كانت عندي شوية كاوكاو، درت كمية مليحة تاع كاوكاو كما شفتوا هنا كان كاوكاو محمص. ولا هنا كنت درت هذيك الكراميل تاع اللي نخدموها في الدار، تقدروا ديروا هذيك الكراميل طوفيه اللي تتباع برا، mais انا خدمت هذه. هنايا درت كاس سكر، ودرت pâte à yaourt، ودرت هكا مغرف كبيرة تاع المارغرين، تحصلت على هذه الكريمة. شفتوا هنايا حبيباتي، هنا كنت درت كمية مليحة تاع الكراميل اللي كنت خدمتها. شفتوا هنايا كانت عادة هي سخونة. شتو هذه التحلية درتها على طريقتي، شغل هكا نقولوا سنيكرز، نقولوا تحلية هكا بالشيكولا. المهم قلت لكم على طريقتي. بالنسبة للكناج هنا حنا ندير باطا تاع باطا شوكولا مينا، وعندي هنايا قسم مغرف هكا تاع morceau هكا صغير تاع زبدة، ودرت 5 مغارف حليب، وهذا هو الكناج تاعنا. المهم هذا الكناج ساهل اللي يكون ما عندك لا crème fraîche لا ياغورت، تقدري هكا تسلكي روحك غير بالحليب والزبده وتتحصلي على هذا الكناج. المهم حبوباتي هذه هي تحلية اللي درتها معاكم. وهنا شفتوا هنايا كيفاه قطعتها، ودوك تشوفوا هنايا الله يبارك كيفاه جات مشخشخه بهذيك الكراميل اللي درتها والكاوكاو. المهم جات بزاف هايلة. هذه هي تحلية تاع سنيكرز قلت لكم على طريقتي. وهنايا شاركت معكم هذه الوصفة تاع الحميص. هنايا عندي 3 ريصان تاع فلفل حار، وهنا عندي 2 ريصان تاع فلفل حلو، حبه طوماطيش. بالنسبة هنايا الحار تقدروا تزيدوا، تقدروا تنقصوا على حسب الحار اللي تاكلوه نتوما في داركم. المهم هنايا ما درتش الثوم. من بعد ما شويتهم، بعد ما نقيتهم كيما شفتوا هنايا درت لهم هكا حبيبات تاع زيتون. بالنسبة للزيتون هنا ما درتش الاخضر، الخطرة اللي فاتت درت زيتون الاخضر، mais هاد الخطرة درت زيتون الكحل. شفتوا هنايا la couleur تبدلت. المهم الذوق بزاف هايل. قلت لكم هنا تقدروا ديروا زيتون اخضر، تقدروا ديروا زيتون كحل، وتقدروا هكا تستغنوا عليه. قلت لكم هنايا درت طيبتها هكا في المقله ودرت لها شوية زيت، شوية زيت زيتون، وحمصتها هكا حتى وين. هذه هي الوصفة تاع الحميص اللي شاركتها معاكم. ولهنا حبوباتي جيتكم بهاد الوصفة تاع المخيطو، بزاف هايل هاد المخيطو. هنا نحتاجو 3 حبات قارص كما شفتوا هنا déjà راني كنت كرفشتهم درتهم هكا في المشيربه. ونحتاجو هنايا طاس، ونحتاجو ماء من النعناع، ونحتاجو السكر، ونحتاجو الماء. بالنسبة للماء هنايا درت انا ريتله ونص في هذا الطاس. المهم 3 حبات قارص déjà راني كنت قطعتهم هكا morceaux صغار، و même قلعت لهم هذوك العظام باه كي نرحي القارص ولا ما تجينيش هذيك كي نشربوا في هذاك المخيط ما يجينيش مر. المهم قلت لكم قلعت هذوك العظام كامل اللي فيهم. وهنا يا حبوباتي قلت لكم هنا درت 3 حبات قارص، و même درت النعناع درت 7 حبات، درت 7 ورقات تاع نعناع. وهنا يا حبوباتي déjà كنت هنايا عصرتهم هكا بال fouet. هنا déjà ما درت والو، درت هذاك ال zeste تاع مبشور الليمون، ودرت القارص، ودرت النعناع déjà كنت رحيتهم. وهنايا استعملت كاس تاع سكر، وزدت له هنايا 2 مغارف. كي قلت لكم درت كاس ونص، درت كاس ودرت 2 مغارف سكر، كنت رحيتهم هكا بالبرا. وهنايا بالنسبة للماء هنايا درت ريتله ونص، هاد الكمية 3 حبات تاع قارص عطاتني ريتله ونص تاع مخيطو. قلت لكم هذا المخيطو بزاف هايل. وهنايا بعد ما كملت كما شفتوا هنا تحصلت هذا المخيطو. درت هنايا قسم مغرف كبيرة تاع مزهر باه يعطيني هذاك ال goût تاع المخيطو مع المزهر والنعناع، جا بزاف هايل هذا المخيطو. اول مرة نشاركو معكم déjà، لا شاركتو معكم هكا، شاركتو معكم هذا المخيطو في فيديو عنده مده من اللي شاركتو معكم، بصح ماشي بنفس الطريقة اللي شاركتو معكم اليوم. وانا يا حبوباتي شاركت معكم هنايا الفطور. بالنسبة للفطور هنايا كل نهار واش نديرو في رمضان، هنا درنا الحريره مع شامبينيون والزيتون والدجاج وب les boules. هنا كان عندنا هذا ال morceau تاع الدجاج، هنا عندنا cuisses تاع دجاج، وعندنا صدر. لهنا كنت درت شوية سمن وشوية زيت، ودرت حبه زروديه، ودرت حبه طوماطيش. وهنا بعد ما تغلى هذاك الدجاج مع الطوماطيش ومع ديك الزروديه، درنا هذاك الزيتون كنا déjà غسلناه، ما غليناهش في الماء برك، غسلناه بدلناه 3 خطرات وخليناه تحمص مع داك مع الدجاج. وهنا كنا درنا ال champignons déjà كنا قطعناه وغسلناه. وبالنسبة هنا les boules، هنا كان درت هذا اللحم مرحي بالمعدنوس والملح والفلفل الكحل وحبه بيض. المهم راكم على بالكم كيف نديروا هادو les boules. وهذه هي بعد ما طاب الشامبينيون، بعد ما عقدت هذيك المرقه، شفتوا هنايا كيفاش جا بزاف هايل. كنا déjà درنا له شوية معدنوس وهكا شوية قارص من الفوق. وهنايا درنا الحريره، déjà الحريره اللي شاركتها معاكم. بالنسبة للحريره نحتاجو نحتاجو هكا الكرافس، ونحتاجو الزروديه، ونحتاجو البطاطا. كما شفتوا هنا درت زوج حبات بطاطا، زوج حبات زروديه، زوج حبات courgettes. بالنسبة للحريره تقدروا هكا ديروها بالروز، حنا كل خطره في دارنا، حنا كل خطره كيف نديروها، خطره نديروها بالروز، خطره نديروها بالحمص، خطره تما نديروها بهذيك الشوربة تاع شوربة تاع مرمز ولا الفريك، كان يسميها شوربة مرمز، كان يسميها الفريك. وكنت déjà قطعت هذاك الصدر تاع الدجاج، قطعته هكا morceaux صغار. وهنا كانت اختي déjà دارت هذه اللوبيا، طيبت هذه اللوبيا باللحم تاع البقري، بالبصل والطوماطيش. هذه normalement رطل تاع اللوبيا، بزاف هايلة هذه اللوبيا، déjà راني شاركتها معكم في الفيديو الاخر. دوك تشوفوا هنايا الطابله واش حطيت. وهنا يا حبوباتي شاركت معكم الوصفة تاع les sandwichs. وهنا كانوا خاصيني صوالح، خاصني فرماج، الهريسه، الزيتون، même شريت هنايا صدر تاع الدجاج. بالنسبة للفرماج هنا كنت شريت زوج les modèles. هنايا درت الصدر تاع الدجاج، تبلته ب les épices تاع الشاورما، ودرت الكمون، ودرت شوية راس الحانوت، و même درت الثوم مرحي، même الثوم المرحي، ودرت شوية معدنوس وشوية زيت. كما شفتوا هنايا درت كمية مليحة تاع الزيت، قيس هاد 20 الف تاع دجاج. هنا كان دارت les sandwichs الله يبارك، جو ما شاء الله. هنا كانت عندي نص حبه بصل، كنت قطعتها هكا morceaux، كنت قطعتها morceaux صغار كما شفتوا هنايا في الفيديو. هذا هو les épices. هنا نسيت الملح والفلفل الكحل. وهنايا تقدروا ديروا هكا شوية كركم. هنايا من بعد ما تفكرت هنا قلت لكم درت شوية كركم، هنا درت شوية كركم، وزدت عاود درت شوية هنايا les épices تاع الدجاج. كما شفتوا هنا كنت درتهم هكا خبيزات صغار وكنت قليتهم كامل. ولا هنا كان عندي الفرماج والمايونيز. المهم حكمت كمية مليحة تاع فرماج وتاع مايونيز، خلطتهم مليح بالمغرف. هنا هاد الكريمة درتها على قسمتها على زوج، نص درتها هكا بالهريسه والمايونيز والفرماج، وكاين اللي درتها غير بالمايونيز والفرماج. المهم هذاك الخليط واحد خرجت منه زوج كما شفتوا هنا. كنت هذا درت له الهريسه، تقدروا هنايا ديروا الهريسه، ديروا ال cornichon هكا تقطعوه morceaux صغار مع الزيتون الاخضر، وديروا هكا وديروا هكا في الخبز تاعنا تاع. المهم انا درتهم هنايا في الخبز، déjà نسيتهم، في الخبز تاع المعدون. كنت طليت هذاك الخبز تاع المعدون، كنت قسمته هكا، ماشي قسمته، الطبقة الاولى، الطبقة التحتانيه درت لها الفرماج مع الهريسه والمايونيز، والطبقة الاخرى درتها غير بالمايونيز والفرماج. وانا كنت قليت الفريت، وكنت قليت البطاطا، وقليت هذاك اللحم اللي déjà ني قطعته معاكم هكا، وقطعته هكا morceaux صغار، ودرت له هكا ال fromage râpé، ودرت fromage normal. وشفتوا هنايا درت لكم هذا الفيديو، déjà حنا كنا نحطو في الفطور. شفتوا هذا جا المطر وجات هاد كيما حنا نقولوا، نسيت هو اسمه يا ربي. المهم هذه هي الطابله تاعنا تاع رمضان. درت هنا شاركت معكم ال mojito، même شلاضه، même هادو les sandwichs تاع الخبز المعدون، وهذه هي الطابله تاعنا. و même هاد نسيت اسمه، الحميص اللي شاركته معكم بالزيتون الكحل. وهذه هي، صح فطوركم وصح سحوركم، صح في رواحتكم حبوباتي. وهنايا نسيت باه نوريكم، هذه هي اللوبيا تاع اللوبيا اللي درناها معكم وال champignons. المهم صح فطوركم وصح سحوركم حبوباتي، تهلاو في رواحتكم.